لو شخص طلب منك المساعدة ليطمن على أخوه اللي بالمستشفى بمكالمة هاتفية، بتساعده؟ خلينا نشوف هالمشهد مع بعض. مرحبا، كيفك؟ شو أخبارك؟ في مجال أطلبك طلب صغير؟ تفضل. إيه بس بدي ترن لي من تليفونك على أخوي أطمن عليه. والله ما معي تليفون يا عمو. مرحبا، كيف حالك؟ شو أخبارك؟ يا حبيبي في مجال خدمة صغيرة؟ بس بدي ترن لي على أخوي أطمن عليه، فيش معي رصيد. ما إيش؟ والله ما بقدر. مش سامع. والله يا خيو مع احترامي عيال الحرام ما خلوا بلاد الحلال. ما معي رصيد اطمن عليه بس. الله يستر بيتك. انا انحطيت بالنظاره من ورا التلفون. امسك خلي تليفوني معك عشان ما تفكريني بدي اهرب. لا ايش بدي فيه؟ شكرا. شكرا غلبتك. شكرا لك، شكرا شكرا. امشي معك انت رصيد؟ كل احترام. بس بدي احكي تليفون اخوي بالمستشفى، بس اطمن عليه لو سمحت. تفضل. افتح لي اياه. 100 100. شكرا. طمنوني. مرحبا، كيف حالك؟ في مجال اطلبك طلب صغير لو سمحت؟ بس بدي ارن منك تليفون على اخوي، بس بدي اطمن عليه، ما معي رصيد لو سمحت. وين؟ خلص. الو مرحبا، كيف الحال؟ طمنوني. يلا الحمد لله الحمد لله، ماشي، يلا شوي بجي، سلام. كل الاحترام، شكرا لك، شكرا. مرحبا، كيف حالك؟ حبيبي. في مجال اطلبك طلب صغير لو سمحت؟ بس بدي احكي منك تليفون، ما معي رصيد، بس بدي اطمن على اخوي. معك تليفونك؟ تليفوني مش معي والله، وهذا بحكيش، هذا جهاز شغل. بعتذر منك والله، والله تليفوني بالسيارة كان. كل الاحترام حبيبي. شكرا. حبيبي. مرحبا، كيفك؟ في مجال اطلبك طلب صغير لو سمحت؟ بس بدي احكي منك تليفون اطمن على اخوي، ما معي رصيد. ابعث له message. ما معي رصيد بالمرة. اخوي بالمستشفى. والله. لقد تم ايقاف جميع المكالمات. انا بعتذر، فاتورتي لازم تندفع في هذا الوقت. كل الاحترام، شكرا، كل احترام. في مجال اطلب طلب؟ يا حبيبي بدي احكي مع اخوي بالمستشفى، بس اطمن عليه، ما معي رصيد. بقول لك ان شاء الله يكون في رصيد التليفون. ان شاء الله. لا في الحمد لله. الو الو، كيف؟ طمني. صوته واطي بس. صوت تليفون واطي. ما هو زي هيك قربينا عليه. مش سامع. سامع فيه بس ثبته شوي. ايوه. كيف الحال؟ طمني كيف؟ مش سامع. لا الحمد لله الحمد لله، خلص الحمد لله، انا هين شوي وبجي. يلا سلام، شكرا. زبطت معك؟ 100 100، كل احترام، شكرا. في مجال بس تخدموني خدمة صغيرة؟ بس بدي اطمن على اخوي بالمستشفى، بس بدي احكي تليفون، ما معي credit. شو بس شو بدها معي رصيد؟ فيش نت معك؟ ما معي، بفاصل اشتراكي. بدك بنشبك لك نت. فاصل اشتراكي. احنا بنشبك لك. ما بشبك، هي شايف؟ هيا هاي. ممتاز انت هيك. هيك سكرت. لا wireless، بدي اعطيك نت wireless. ما في، ما بشبك اصلا النت حتى، ما بشبك، شايف هي؟ على الفاضي. خلص بس بنرن ونفصل. احكي معه عادي. اعطيني. طمني. الحمد لله الحمد لله. يلا انا هين شوي وجاي. لا لا مش يلا هيني جاي. Bye. شكرا لك، جد شكر، جد شكرا شكرا. في مجال تساعدني بهالشغلة؟ ساعدك. بس بدي احكي تليفون منك اطمن على اخوي، ما معي credit. الله يسعدك، تبشر بالسعادة. خذ هاي التليفون، احكي مع مين بدك. مرحبا، كيف حالك؟ في مجال طلبك طلب صغير؟ بس بدي احكي تليفون مع اخوي بالمستشفى، بدي اطمن عليه، ما معي رصيد. المشكلة انه تلفوني ما شو اسمه مفصول. والله حتى مش رايق بالمحل. حقك علي. تليفونك بالمحل؟ بالمحل والله حقك علي. اسمع، هي المحل هناك، تعال. بدك تاخذني احكي تليفون من هناك؟ تفضل. الله يسعدك.